مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غنجيو نفطروا في بريمة وكسكاس، ورمضان مبارك. وتبعوا معنا الفيديو باش تعرفوا فين جات بريمة وكسكاس. طوبيس كيتان، طوبيس زرقاء ما بقاوش. يعني بقى حل واحد، هو غنمشيو على رجلنا. وفي هذه الطريق هذه ذكريات عندي مع هذا الطريق. النهار الاول اللي غنمشي فيه لواحد الجبل كنت قست من هنا. حنا علاش دوزنا منين؟ هي قنطرة كاينه. وطريقة بريما وكسكاس سهلة، بحال اللي ماشيين الزرقاء كتوقف في قرية كيتان وموراها كتمشي من تما على رجليك بريما وكسكاس وبصح. عبد الرحمن يتقدم، عبد الرحمن يسدد، زيد شي سلطة. الفطور ديالنا المتواضع. جونا الجلسة. حنا دابا كنتسابقوا مع الليل باش ما يطيحش علينا. والان اراكم في فيديو جديد. I wanna be the best in the game.